الام ما يغيب عليها شيء. معناها انت توا تعرف ولدك وينه؟ امالا. وينه؟ ولدي مشى لعيد ميلاد طفله يعرفها، قال لي كان ما روحتش ما تتحيرش علي. لا الله لا الله على ولدي، لا الله على ولدي وعلى امه اللي سايبته يبات في دار صاحبته. لا الله. عليه انت ما بتش حذنا وقت اللي عازب؟ انا بت حذاكم وقت اللي انا كاتب صداقي، عمرك ما كنت صاحبتي لله باهي. وقتهم هما وقت ووقتنا احنا وقت، وبالك هي تصح وتولي مرته. يا زاده. تصحيش يا تصح، هذه هي نسمع بها حتى ريتها في دار صاحبتي كليت حوايتها، في دار صاحبتي كليت حوايتها. قل لي. آه. والطفلة هذه بوها في باله اللي بنته مبيتة صاحبها حداها؟ واه، عليه هما باش يباتوا فرد بيت يا اخي. هاي باش يفرشوا له جلد مقلوب في السطح.